السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي أيمن عبد الله وسؤال أولمبيات الرياضيات وهو عن الجذور. أوجد حل الجذور التالية. معنا هنا في جذر تربيعي، داخل الجذر التربيعي موجود شرطة كسر، وموجود فوق في البسط 4 زائد الجذر التربيعي ل8، وفي المقام عندك 4 ناقص الجذر التربيعي ل8. المطلوب إيجاد حل هذا مجموعة الجذور بدون استخدام آلة حاسبة. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لك رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. وما ننساش إن دي مسألة جذور، موجود قائمة خاصة بشروحات ومسائل الجذور. نتمنى للجميع التوفيق. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا الجذر التربيعي ل8 هنكتبه بشكل 8 بتساوي 4 في 2، عشان طبعا الأربعة معروف جذرها 2. فنبتدي إن احنا بنعمل عملية تبسيط كده خطوة خطوة لغاية لما تبتدي المسألة كلها تتفك معانا واحدة واحدة. هنا أدي الجذر التربيعي، وهنا فوق 4 زائد، احنا شغالين في البسط طبعا. هنا الجذر التربيعي ال8 هنكتبها بشكل 4 مضروبة في كام؟ في 2. على تحت هنا الأربعة اهي ناقص هنا نفس الشيء، يبقى 4 في 2. فبالتالي ده برضو هيساوي ادي الجذر التربيعي. البسط معاك فوق هنا الأربعة زي ما هي، زائد هنا الجذر التربيعي الأربعة معروف إن هو قيمته 2، يبقى 2 جذر إيه؟ 2. نفس الشيء يبقى هنا 4 ناقص 2 جذر 2. طب ما هنا احنا ممكن ناخد الجذر ناخد الاتنين كعامل مشترك، لان ده 4 وهنا دي هنا في 2، فناخد هنا الاتنين كعامل مشترك. ازاي؟ طبعا علامة الجذر التربيعي زي ما هي، مفيش اي مشكلة. البسط فوق هناخد هنا 2 كعامل مشترك، يبقى الباقي هنا 2 زائد جذر ايه؟ 2. وتحت نفس الشيء هيكون 2 مضروبة في 2 ناقص جذر 2. طيب هنا هتبتدي تختصر الاتنين دي مع الاتنين اللي موجودة هنا، فبالتالي هيكون معانا الشكل كالتالي. هنا الجذر التربيعي اهو زي ما هو، مفيش اي مشكلة. هنا فوق في البسط هيكون معانا 2 زائد جذر ايه؟ 2. وتحت 2 ناقص جذر 2. طيب هنا احنا ممكن ان احنا نضرب في جذر 2 زائد جذر 2 على نفس الشيء هنا جذر هنا التربيع الاتنين زائد جذر ايه؟ 2. فهيساوي هنا معايا هنا ادي علامة او شرطة الكسر بتاعتي فوق في البسط. احنا بنضرب طبعا البسط في البسط هنا، فهيكون معانا هنا 2 زائد جذر 2 الكل ايه؟ تربيع. لو تلاحظ زي متكرر مرتين. جميل جدا. وتحت في المقام هيكون علامة الجذر التربيع اهي، هيكون معانا هنا ادي الاتنين ناقص جذر 2 مضروبة في هنا الاتنين زائد جذر ايه؟ 2. جميل جدا. طيب هنا في بقى ايه؟ هنختصر التربيع دي مع الجذر اللي موجود هنا، فبالتالي هيكون شكل المسألة كالتالي. هنا اهي ادي 2 فوق زائد جذر 2، وتحت في المقام هيكون ادي الجذر التربيع لمين هنا؟ 2 الكل تربيع، لان 2 منها مرتين اهي، ناقص هنا جذر 2 الكل ايه؟ تربيع. وهنا التربيع ده ممكن هيروح طبعا مع الايه؟ الجذر اللي موجود معايا هنا، فبالتالي هتكون هنا 2 في البسط اهي زائد ايه؟ جذر 2. وتحت في المقام هيكون معانا هنا طبعا دي 2 أس 2 دي ب4، يبقى 4 اهي ناقص كام؟ ناقص الاتنين. يعني دي برضو هنا بتساوي ادي هنا 2 زائد جذر 2 على طبعا جذر ايه؟ الاتنين. طيب احنا ممكن هنا دي هنعملها ازاي؟ هنا بالشكل ده. هنا اهي جذر 2 في جذر 2، لان جذر 2 في جذر 2 يعطي 2. جميل، يعني نفس القيمة هي دي، زائد طبعا الجذر 2 اللي ايه؟ اللي موجودة هنا على كام؟ على جذر ايه؟ على جذر 2. ليه؟ عشان اختصر طبعا جذر 2 مع جذر 2 اللي هنا. جميل جدا. فاصبح دي بتساوي معايا هنا، بس في خطوة هنا انا اسف يعني قبل الاختصار
معلش نختصر دي، هنأجلها الاختصار بتاعها هيكون معانا الخطوة دي. هنا ادي الجذر 2 هنا هناخدها كعامل مشترك فوق، جذر 2 هنا لأن في علامة موجب هنا، ده مش ضرب، دي موجب تمام. فبالتالي ناخد هنا جذر 2 كعامل مشترك، هيفضل معايا هنا جذر 2 زائد ايه 1. جميل، على طبعا جذر ايه 2. فمن هنا بقى اللي ايه الاختصار هيتم ان شاء الله. تمام، ايوه كده دي مع دي. فبالتالي ده هتساوي معانا، ممكن نكتب الواحد في البداية، 1 زائد جذر 2 طبعا، او ممكن دي بتساوي معانا 2.414. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.